الطليق ديالي. No، شي واحد اللي عنده vraiment ديك la vision بان ال social media is هو المستقبل، هو ال power، عاد if it's bien utilisé. التسويق، دابا انا شنو تندير مع حميد؟ تنبيعو ونشريو، donc كاينه une conversion. باش نشرح لكم. الا فهمها. باش نشرح لكم. غيخليني نستمر ولا غيزيد بيا القدام؟ سكينة، la présence ديالها sur le digital. قالت لك لا تتزوجي بلاتي. لا، ولا عندنا الراجل. ويلي، ونمشيو للفساد. نمشيو نمشيو. الراجل، انا مش الراجل. شي بسالة. انا مش الراجل، سوف. وولادك سوف يتحطمون، ولادي راه تحطموا، محباسه وباهم. لا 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 لا، ما تقولش هاد الهضره، لا. ان شاء الله سكينه. انا غنقد على اربعة الاولاد. سكينه. علاش غيتزوج معايا باش يطلقني باربعة الاولاد؟ سكينة دارت شي اغلاط في الماضي داك الشيء، ودابا هي عارفه الاخطاء ديالها وهي كتجري على قبل المصلحة ديال الاولاد. والولاد مصلحتهم هو انهم يلقاو ام واقفة على رجليها وعندها lot of money، فلوس اللي كدوي. ما فهمتش انا. dinero. dinero dinero، في الحبس وما عندكش فلوس القفاره تموت. دابا نهضروا في هذا الموضوع هذا، ما كنهضروش، كنهضروا بجديه. الزواج سنة كما قلتوا، وبزاف ديال الناس، سيدتنا عائشة رضي الله عنها تزوجت سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال لك ماشي قالوا راكي مخطوبه. لا لا، ما عمرني ما تخطبت. ما تخطبش، لا لا، ماشي مخطوبه. بزاف ديال الناس كيهضروا. كيجيو عندي. mais انا داير الفلتر، اللي كنشوفو باغي يتفلا، اللي كذا المعقول، حتى انا خوها اللي جا باغي يدوز الوقت زعما يبان مع. جا واحد السيد، بلا ما نقول الاسم ديالو، واحد المحنط، كنا تلاقينا به وبدا كيهضر شويه، اكتشفنا انه انسان فاسد ومزوج جوج عيالات وكعطينا القرنابين. حنا الناس اللي بغى يتزوج المعقول راه. اللي بغى المعقول مرحبا، اللي بغى تفليه وراه الناس المغرب باغي يتفلى. مليون ولات كيهضروا عليا، donc non، je refuse de m'afficher مع شي واحد. راه تنخرج غير مع خويا حميد، فهمتوا؟ البارح كاع كانت عشاء عمل مع البرازيليين ووالو، قلت لهم ما نمشيش بلا بك. اقسم لكم لا كان الخدمة وجيت. وخلاو الخدمه، خلاو الشغل وجاو على ودي باش يمشيو معايا لكابيستا، فهمتوني؟ هادشي. شوف حبيباتي، I love you so much، توحشتكم والله حتى توحشت الدائمين ديالي القدام اللي كانوا عندي في ال live، vraiment vraiment vraiment. وشي دائمين كانوا عندي كيدخلوا عندي، j'ai perdu contact ديالهم وما كرهتش شكون اللي صيفط لي ال contact ديالهم دابا نعاود نحيي معاهم. الداعمين، كاين واحد الاستاذ، استاذ خالد. شو تبارك الله مهلي ليه في الشعر ديالها. الشعر قاوري والوجه رحماني، ياك سي خالد؟ كاين فاكتور. اه oui. فهمتيني؟ داك الجمال، دابا وليت égérie ديال une grande marque، وليت وجه اعلاني ديالهم، ديال الجمال، ديال المعرض ديال التجميل و cosmétista، donc دايريني سكينة بنجلون égérie. شنو égérie ب l'anglais؟ Égérie هي وجه اعلاني. وجه اعلاني، personal brand face، brand face. حرام هذا ال face يبقى بلا راجل. ومن بعد slogan، le slogan ديال سكينة c'est que اي ماركة مغربية كتعطي la crédibilité مع المتابعين ديالها، c'est-à-dire الناس كيتابعوها، كيشوفوا اي حاجة خدمات بها ولا شي حاجه. وشوف دابا بغيت نسولكم واحد السؤال وغتجاوبوني بصراحه. صافي 2 mois، واش شفتوا التغيير على سكينة ولا ما شفتوش التغيير؟ جاوب. من الحسن الى احسن؟ لا، وجاوبوا بصراحه، واش كاين التغيير ولا ما كانش التغيير؟ واش المواضيع ديال سكينة ولات زوينين؟ واش ال contenu ديالها ولات زوين؟ حنا بغينا نعرفوا التعاليق ديالكم، حيت نتوما اللي غتقولوا ليها اش كاين. Oui، شكون اللي متبعني من غير تيك توك؟ كاين تغيير. طبعا كاين تغيير بزاف. وهاد النموذج ديال سكينة هي واحد النموذج ديال الكفاح، لانها كافحات، لان الناس شحال من واحد خرج، كاين حتى واحد كاين خرج من واحد التجربة صعبة وكيقول c'est نهاية العالم، انا صافي مشاو عليا، ما بقى معايا حتى واحد، وكي déprimer. شفتو ديك السيدة اللي في مصر راه انتحرات، وبزاف ديال الناس. بينات لكم ان القوة قوة في الدماغ. وملي كتهضر على الفقر ما كتهضرش على الفقر المادي، حنا كلنا فقراء، الغني هو الله سبحانه وتعالى. كتهضر على الفقر ديال العقل، ان الانسان كيجلس كيقول ناري مهمتي صافي مشات عليا، لا، خدمت دماغها والحمد لله بينات على القدرة ديالها. انها امراة مغربية ما فاسده، ما والو، ما استعملت حتى وسائل ديال الفساد، وقدرت انها تعيش بوحدها وتبقى في واحد المستوى اللي كان équivalent المستوى اللي كانت عايشه فيه قبل، مع العلم انها امراة وحدانيه. هذا واحد النموذج اللي كنبغي نقولوا. هذا النموذج ديالي انا باش نبقى عايشه في ديك الطبقة البرجوازيه، ولو غير صوريا pour l'instant، لان pour l'instant باقي عندي la crise financière. كيف راك تشوفوني، كناكل في احسن les restaurants، كنمشي les meilleurs hôtels، سايقه، باقا سايقه ال SQ8، يعني الحمد لله، ما je dis pas non، mais باش انني نحافظ على هذا المستوى المعيشي وانا مرا بوحدي وخرجت من الحبس عندي جوج خناشي ديال العكاشه، راه je pense c'est un exploit، c'est un exploit زعما هذا بغي حيت بزاف ديال c'est un exploit، خاصة وان فلوسي ماشي من دعاره ولا يعني ما عندي. نحاول. وكما كيقول في المثل، المينو ما نطيحوش. جات واحد الفترة استثنائية اللي مرت بها سكينه. لاحظتوا ان ما بقاش كتهضر على المشاكل، بغات تعطيكم واحد la motivation باش اي واحد فيكم كتعطي دابا واحد l'énergie positive، positive vibe، وان شاء الله غتساند كاع العيالات هي اللي غتعطيهم هذيك l'énergie. الحمد لله. دابا انا عاد بلا ما قلت انا يعني ظاهره في السوشيال ميديا، شحال من واحد يحاول يقلدني وتا هو ينوض يبدا باللايفات في تيك توك. Tu vas y aller؟ Allez, bon courage. Dites au revoir à Jonas parce qu'il va y aller. Au revoir. Au revoir. إيه، قلت لكم live كيتقطع، ما كاينش connexion. كاين، شكون هذا؟ هادشي شوب. Donc انا كان يعني كان خصني نتفك من واحد المشاكل النرجسيه، من دعاوي قضائيه، كان خصني نرد قضيتي قضية راي عام، كان خصني ندير لايفات باش نعيش، يعني j'avais beaucoup de مصاريف، beaucoup de هذاك. J'ai fait ديك الطريقة ديالي ديال تيك توك باش نكبر ال community ديالي. شحال من واحد دابا كيبغي يقلدني باش يدير la même chose، ما كيقدرش. علاش؟ parce que ما عندوش ديك فن الالقاء اللي عندي انا، ما عندوش ديك الحوار اللي عندي انا، ما عندوش ديك la capacité ديال انك ت capter عباد الله يتفرجوا فيك. On est à 2800 spectateurs دابا instantané. Donc تعلموا من عندي بزاف الحوايج، تعلموا من عندي فن ديال تنزانيا، عرفتي كيفاش كنطلعها عليهم في story، في live. Donc c'est ce que je faisais انا مع هاد المؤثرين، ودخلت بحال قلت اخترقت الخوارزمية ديال تيك توك ودرت بلاصتي وطلعت في la ligue A1، وجاوني الدائمين من le monde entier et j'ai pu ندير بلاصتي. دابا هاد la technique اللي درت انا، شحال من وحده دابا كتعاود تحاول ديرها، ça marche pas pour elle، parce que pourquoi؟ ما عندهاش le background de سكينة بن جلون. She is not me. ما عندهاش داك الهضرة اللي عندي انا، ما عندهاش داك قوة الاقناع اللي عندي انا، ما عندهاش beaucoup de choses اللي عندي. Donc انا بحال قلت وظفت دوك المهارات و les compétences اللي كانوا في ال CV ديالي، وظفتهم live في تيك توك. درنا شوية ديال الحماق، درنا شوية ديال ال engineering مع شوية ديال الطنز، وطلعنا le contenu، التمثيل في اللايفات. داك ال live الاسطوري اللي كان عندي مع الملولي، شوفوا كيفاش لحد الان باقي الناس كيدويو عليه. Donc voilà، هادو هما les ingrédients انا et j'ai essayé d'avoir une communauté sur تيك توك. يعني دابا واخا خرجت من الحبس مابقيتش كندير تيك توك، انا حليت دابا live، هو طلعوا لي 2800 واحد بلا ما sponsoriser ال live. واحد اخر غير غيجي يحل live ما معروف ما حتى شي حاجه، ما غيطلع له حتى 10 الناس. Donc هذا هو اللي كنقول لكم، le pouvoir de conversion sur les réseaux sociaux. Donc انا دابا الراجل اللي غنبغيه نكمل معاه حياتي صعيب، راه il doit me séduire ici، et هاد le type d'homme je les trouve pas، ما كيتساراوش في la nature comme ça. راه تلقاه لاباس عليه، فلوس et cetera، ولكن ما غيقنعنيش في دماغي، ما نكونش مقتنعة به. So that's why كان I am alone، زعما بوحديتي، mais ان شاء الله ما كنفقدش الامل. دابا ربي يجيب لي رزقي، نصبر شوية كيف ما قالت لنا العزيزه. قال لك واحد خاصك extraterrestre، زوينة هادشي والله، وجيبوا لي، جيبوا لي هاد l'extraterrestre. Toi, tu es très instruite, merci. Je te propose une collaboration. Oui, bien sûr. Les collaborations, صيفطوا لي directement par mail collab@soukainabenjelloun.com. هضروا بالعربيه، بالدارجه، هضروا باش ما بغيتو، المهم كتبوا لي، laissez une trace écrite. الناس اللي كيبغيو يديروا les collaborations غير باش كيسولوا على un prix comme ça، non non, je donne pas et je fais pas d'ailleurs. Je traite beaucoup mes collaborations. فين حبيبتي الداعم الاول بن شقرون؟ والله ما عرفت فين هو بن شقرون. Je te jure, I miss him so much et j'ai plus زعما j'ai plus de ses nouvelles. Et كانوا وقعوا مشاكل بزاف مع الحجوجي، donc ما بقيتش كنزعم، ما بقيتش عارفه شكون معايا شكون ضدي. Aïe aïe aïe, je vous jure que tu es bien sans homme. Je suis bien sans homme, docteur Hamza. Oui, je suis bien, mais je peux pas continuer à rester sans homme toute ma vie. شي واحد قال لك فين هي الخدمة ديالك مدام هند؟ Oui، سكينة خدامه هي en volet architectural، خدامه في ال projet ديالها، غيكمل واحد troisième semaine après العيد وغترجع لل promotion immobilière. خدامه mais عندها عراقيل. عندي عراقيل بزاف، c'est pour ça كتشوفيني ما خداماش. Mais الخدمة السوشيال ميديا c'est خدمة temps plein. ما فاتوش انني نهضر معاك هكا، نجاوب على التعاليق واحد بواحد et sur toutes les plateformes، parce que là aujourd'hui سكينة بن جلون راه كندير 350 مليون مشاهده، ما كاين حتى شي مغربي كيقدر يديرها. Et du coup, je suis présente sur plein de plateformes, sur TikTok, sur YouTube, sur Facebook, sur Instagram, sur LinkedIn also. LinkedIn ديالي, il explose. Et voilà, donc l'objectif, c'est de revenir à la promotion immobilière. يعني هذاك الشيء اللي كنحيد لي الطليق ديالي. إن شاء الله, on va y arriver avec Hamid. حتى هو غيتلونسا في la promotion immobilière. بصحتك لا عزيزة، merci beaucoup so much حبيبة ديالي. اللي غيجي معاك هو أبو هاشمة، ما كرهناش أبو هاشمة version marocaine. والله دابا درت بحال الشعر ديال ياسمين صبري، حتى هي دايرة بغا الشعر ديال ياسمين صبري، la taille ديال ياسمين صبري بشوية بشوية كتقاد وحنا غاديين. Marie-toi avec حميد، حميد déjà marié. متزوج اختي. الهموز ما كيبقاوش اختي كيدورو، كلهم مزوجين. La bonne ديال هذيك l'africaine ما بقاتش خدامه عندي parce que ما بقاوش عندي باش نخلصها. ملي دخلت الحبس حبيبه ديالي. جيتي فنه، thank you so much. Is there my ex-husband? No. ما كنتلاقاه ما حتى شي حاجة. She forgot to talk about her husband. الريفي، hi how are you؟ الريفي خصو يدعمنا. سكينة كنحماق عليك وانا كمان. شنو نصيحتك للبنات اللي باغيين يطلقوا؟ لا، ما تطلقوا. ما تطلقوش. ها انا كنتعذب، انا ما بغيتش نطلق وهو طلقني بزاف حيت عرفني انني ما كنتش باغية نطلق. الطلاق لا كان الطلاق ما كنصحوش به، كنبغيو المجتمع يكون soudé. الا كان شي حالات صعاب vraiment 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 صعاب، ولكن احسن حاجة تقول. اشنو وقع لك مع هذوك مجموعة الحجوج؟ وقعوا لي مشاكل خطيرة وخطيرة جدا، وتربصوا بالوالده ديالي وداروا بعائلتي وسحاب لهم بانهم غيديروا لي مشروع باش نعيش، وثقوا بهم دارنا وداكشي. ما بقيتش كنعرف شكون اللي معايا شكون اللي ضدي، وبعدت من كلشي خرجت. لان فاش كتكون في واحد المشكل نرجسي وهكا دايرين بك الناس، وشكون اللي معاك وشكون اللي ضدك وشكون اللي كيمشي يتحارب مع المحامي ديالك وشكون، وما كتكونش عارف راسك من رجليك. انا خديت ثقاري مع كلشي ورجعت للور باش نعرف شكون، حيت c'est le temps اللي غادي يبين لك شكون اللي معاك وشكون اللي كيحفر لك. حيت هذاك الانسان اللي كيتقرب بزاف ويوهم الام ديالك بشي حوايج ما كاينينش، c'est catastrophique. Oui. اللي بغى يتشهر يمشي للحبس، ماشي هادي حميد؟ هو سير ليه عز الدين اسراء لينا، يلا سيري ليها اختي ولا خويا وردي لينا الخبر واش تشهرتي من بعد ولا لا. Yes. يلا لين هي شي جولة. دابا.